يا اهلا باجمد اخوات على اليوتيوب كله، معاكم ملخص انمي مريم، ورجعت لكم فيديو جديد يديكم جرعه حماس محترمه. واللي ما عملش لايك لحد دلوقتي ايه اللي مستنيه؟ انا مش فاهمه والله، مستني ايه؟ يلا نظبط الدنيا بلايك جميل كده زيك ونبدا على طول. تخيل معايا كده تبقى نازل مع فريقك تنقذ شخص من وحش رهيب، وفجأة تكتشف ان الوحش اصلا مش موجود، ده كله فخ معمول مخصوص عشان يصطادوه. وده بالظبط اللي حصل مع زانكا وفريق رودو في الحلقة اللي فاتت. وسريعا في الحلقة اللي فاتت كنا مع زانكا وهو بيقود فريق رودو عشان ينقذوا الشخص اللي اتخطف من فوق على ايد وحش غامض. بس اول ما وصلوا زانكا اكتشف ان كل افتراضاته كانت صح، دي كانت لعبة مرسومة بدقة من جماعة مخربين، هدفهم الاساسي انهم يوقعوا في رودو اللي جاي من السطح ولسه حي. زانكا ما استناش كتير، دخل في معركة شرسة ضدهم، وفي نفس الوقت جريس اخد رودو وفريق الدعم وبدأ يدوروا على مخرج. وبعد قتال طويل زانك قدر يحلل اسلوب خصومه ويقضي عليهم واحد ورا التاني. لكن المفاجأة الحقيقية خصم جديد بيظهر قدامه فجأة من العدم. وعلى الناحية التانية رودو بيجري هو فريق الدعم، بيلاحظ فجأة ان اصوات المعركة اللي وراهم سكتت، وهو لسه سرحان يخبط في جريس اللي كان واقف مستني واللي بيشاور لهم بسرعة على باب طوارئ مفتوح. جريس بيقول لهم يلا بينا نخرج من المبنى ونأمن نفسنا ونوصل للمقر، وسيبوني انا اشوف اخبار زانكا ايه. لكن قبل ما يتحرك يسمع صوت خطوات تقرب منهم، يقول اهو زانكا جاي. بس الصدمه ان اللي ظهر مش زانكا، شخصيه غريبه تطلع قدامهم من غير اي مقدمات. وقبل ما حد يفهم ايه اللي بيحصل، الراجل يختفي من مكانه ويظهر ورا رودو بنفس اللحظه. الراجل المريب ده يبتسم بسخريه ويقول انت بقى المانح النجم اللي جاي من السطح، وبحركه بسيطه يهدم حته الخروج علشان يقفل لهم الطريق. الغبار مالي المكان والفريق كله في حاله توتر واستعداد للقتال. لكن المفاجاه الراجل ده يضحك ويقول ان رودو ومهاجمته ليهم كده معناهم انه بقوا اعداء. ما كانش متخيل ابدا ان رودو يبقى وسط المنظفين، ويمسك الماسك ويخلعوا له بالعافيه ويقول له لابسه ليه؟ هو في وحوش هنا يا عم انت؟ جريس يقطعه يقول له فين المنظف اللي كان هنا؟ بس الراجل يتجاهل السؤال تماما وكانه مش سامعه، ويقول في حد طالب يتكلم معاك. رودو ما استحملش ويمسك ايده بعصبيه ويساله عملت ايه في المنظف؟ فيرد بابتسامه مرعبه ما تقلقش انا لطيف جدا عشان كده ما قتلتوش. المخرج يبدا يتكلم بثقه ويقول ان السم اللي حاطه يمكن يكون تقيل شويه على زانكا. وساعتها الكاميرا تروح لزانكا وهو واقع على الارض جسمه مش قادر يتحرك من شده السم. ونرجع تاني للمخرب واللي خوات مفاجاه تتحول لمخالب مرعبه يقرب من رودو. لكن في اللحظه دي جريست وفولي يتسحبوا من وراه ويحاول يهجموا عليه، بس المخرب تفادى الهجوم بسهوله ويرد عليهم بضربه رجل تطيرهم مترين لورا ويضحك بسخريه انت ولا حاجه. جريس يقف قدام رودو بتحدي واضح ويقول انا هفضل احمي زمايلي مهما كان اللي قدامي. المخرب يبص له باحتقار، رودو يتوتر يحاول يمنعه. جريس ابعد انت مش هتقدر تواجهه من غير سلاح. وفي لحظه مرعبه يغرز مخالبه في صدر جريس بكل وحشيه وتموت الحظ بتاعته بتقع. رودو اتجمد مكانه مش قادر يصدق، والمخرب يكمل كلامه موت واحد زي ده عادي، هو مجرد نكره ملوش اي قيمه. لكن الصدمه المخرب يقول له بكل برود ما تزعلش، هو مش هيقدر يرد عليك عشان هو مات. رودو يشوف المنظر قدامه وصوره موت ريكتو ترجع تاني في ذهنه، كابوس بيتكرر. تقع التميمه من جريس ورودو يمسكها وهو مصدوم. وهنا نرجع فلاش باك للماضي، ريكتو جوه البيت بيسمع صوت خبط، يلاقي رودو بيخبط راسه في الحيطه، دم نازل من جبينه وبيصرخ فيه بتعمل كده ليه؟ رودو بيرد بحزن انا مش عاوز اذي حد بس مش قادر اتحكم. ريكتو يقعد معاه ويحاول يهديه، الالم اللي في ايدك مش مفروض يكون تقيل، مادام اختارك انت ليه بتعذب نفسك كده؟ رودو يرد انا حاسس بالفراغ والاحباط طول الوقت مش عارف السبب. ريكتو يبتسم بحنان يلمس راسه ويقول له يمكن انت فاكر ان اهلك سابوك وانك مالكش قيمه، لكن الحقيقه الفراغ اللي جواك ده محتاج تملاه بحاجه بتحبها. لازم تدور على شغفك ومع الوقت هتحس انك عايش بجد. وفعلا ياخده ويجرب معاه كل حاجه، قراءه ولعب كوره حتى طبخ. لكن رودو الكئيب لسه مش قادر يخرج من الحاله اللي هو فيها. ريكتو في الماضي كان بيكمل كلامه مع رودو الموضوع مش انك مش مهتم، الفكره انك لسه ملقتش نفسك، واحنا لسه في اول يوم يعني مفيش داعي تستعجل، معانا وقت كتير ندور سوا. وفجاه رودو يلمح حاجه ورا الحاجز اللي بيفصل المدينه، عينه تلمع من بعيد يسال ريكتو ايه ده؟ ريكتو بيبص ويجاوبه بهدوء ده مجرد حد بيرمي زباله. لكن رودو فجاه يسيب كل حاجه ويجري بكل لهفه ناحيه المكان، يوصل ويمسك في ايده دميه مكسوره يحضنها بكل قوته والدموع تنزل من عينه. ريكتو يقف مصدوم ويساله ايه اللي حصل؟ رودو هو بيعيط يقول مش قادر اصدق، رموها عشان فيها كسر صغير، ليه تخلصوا منها كده؟ انا عايزه اصلحها. ساعتها ريكتو يفهم ان رودو مش بيتعامل مع الدميه كانها مجرد لعبه، هو عنده قدره يشوف القيمه في الحاجات اللي الناس خلاص استغنوا عنها. دي كانت نقطه فارقه. نرجع للحاضر، رودو ماسك التميمه بايده عينه كلها غضب وحقد، وفي لحظه طاقته تتدفق جوه التميمه المكسوره وتصلحها بالكامل. تحول قدامه لجينكي ضخم. المخرب يقف مصدوم، وجريست وهو بيموت يهمس بصوت
صوت مكسور. احنا كنا غلط، قوة رودو مش انه يحول اي حاجة لجينكي، قوته الحقيقية انه يكشف القيمة المستخبية في اي شيء يلمسه مهما كان تافه او مكسور. المخرج يبصله بانبهار، ابتسامة مجنونة مرسومة على وشه، ويقول بقى هو ده الجينكي بتاعك؟ انا معرفش عنه اي حاجة. وواضح ان رودو وقع مع شخص مجنون. في الناحية التانية فولو قاعد جنب غريست يحاول يلحقه. رودو يرفع عينه بكل تحدي ويبص للمخرج، انا مش موافق على اي حاجة من اللي بتقولها، واحنا مختلفين في كل حاجة وعشان كده هسحقك. في اللحظة دي المخرج يقرب من رودو وعلى وشه ابتسامة مستفزة كأنه بيقول انا جاي العب بيك ويعرف نفسه اسمي جابر وبحب الناس اللي عندهم إرادة قوية زيك وقدرات مختلفة كده. فجابر ينفجر من الضحك ويهجم عليه بجنون. وفي الجنب التاني فولو يحاول يوقف نزيف جريس اللي رغم حالته بيطمنه ما تقلقش انا هبقى كويس، لكن بصوت ضعيف يكمل يمكن المرة اللي فاتت ما قدرتش تستعمل الجينك صح علشان كنت متسرع ومشاعرك متلخبطة، انما دلوقتي بعد ما حددت هدفك مفيش حاجة هتشتتك تاني. نرجع لجابر بعد هجومه المفاجئ على رودو، يتراجع ويتسلق الحيطة بمخالبه وبيبصله باستغراب. ايه ده؟ كنت فاكرة انك هتتهور وتتحمس للقتال لكنك واقف مكانك ما عملتش حاجة. هو انت واخد القتال ده جد اصلا؟ رودو بكل هدوء يرد انا واقف مستنيك اهو، وريني يا عم اللي عندك. جابر يتعصب ويهجم عليه تاني بكل شراسة وعلى وشه الضحكة المجنونة بتاعته، لكن رودو يرفع ايده فجابر يتفاجئ ان مخالبه غرست في الارض وراه. بيحدق فيه مذهول، ايه ده انت اتفاديت هجوم زي ده ازاي؟ وبكل غل يكرر هجماته بسرعة اكبر وحد اكتر، لكن رودو يتفاداها كلها بهدوء تام ولا خدش واحد جاله. جابر بيقف مذهول ازاي ما لمستكش ولا مرة. هنا رودو يشرح له بهدوء امنية جريست كانت اننا نرجع من المهمة دي سالمين، يعني ما ينفعش حد فينا يتصاب، عشان كده قوتي دلوقتي هي اني ادافع بشكل يخلي ولا هجمة منك تلمسني. لكن رودو يرد بثقة ويقطعه، انت واخد بالك ان من ساعة ما ابتديت تهجم انا متحركتش من مكاني ولا خطوة؟ ومن هنا تبدأ المفاجأة. جابر هو اللي كان بيجري حوالين رودو طول الوقت، انما رودو ثابت مكانه. جابر بيهجم هو مش فاهم ده بيتكلم عن ايه، فجأة يلاقي سرعته بقت أبطأ ورودو يقول له انا عارف هتتحرك ازاي قبل ما تتحرك، التميمة دي مش للهجوم، دي بتمثل امنية جريست ان الفريق كله يرجع سالم، وانا هستخدم نفس سلاح جريست. ورودو يضربه بوكس، جابر يطير لورا من قوة الضربة والدم نزل من مناخيره، وبدل ما يزعل يضحك بجنون. ايه كل الجينك والقوة دي؟ جابر يرد ببرود وهو مبسوط، مش عارفة هو مبسوط كده ليه. بيقول له ايوه كده انت ناوي تكسرني، بس مش شايف انك كده هتأذي شخص تاني؟ رودو بيقول له طول ما بتعلم عليا عمري ما هندم، بالعكس انا فرحان. فجابر يهمس بحماس يلا بينا، لكن رودي يستخدم الجينك يوقف حركته في ثانية ويديله ضربة ببطن طياره ورا. جابر يقطع العمود اللي جنبه بمخالبه، يركل الحيطان ويرمي الركام ناحية رودو، لكن الجينك بعينه يكشف مكانه. رودو ما يضيعش الفرصة يخبطه على دماغه ويلزقه في الأرض. جابر ينهض وهو بيضحك أكتر، الهوا مالي وشه كله. الواد ده مجنون بيحاول يتحرك بسرعة خرافية حوالين رودو ويحاول يشتته، لكن رودو وقف مستنيه ويختمها بلكمة يمين قاتلة ترمي جابر على الحيطة وتلزقه هناك. جابر يقع على الأرض بلا حركة، ينهار وضحك هستيري مجنون والله، ضحكة تخوف حتى رودو نفسه. رودو يقول ببرود مش كفاية كده ولا انت عاوز تموت بجد؟ لكن جابر يرفع وشه على وشه أجمل ابتسامة ممكن تشوفها في حياتك. دي مش ابتسامة يا جدعان، ده شكل واحدة بتصرخ. ويكمل كلامه بالمناسبة الجينك بتاعك بيحدد هجمات خصمك فعلا، بس انا اكتشفت حاجة، هو ما يعرفش يتعامل مع الحاجات اللي مش عدوانية، اللي ما وراهاش نية أذى، بمعنى في ثغرة. رودو يرد وهو مكشر والمطلوب مني دلوقتي. جابر يبتسم ابتسامة شيطانية ويرفع ايده، المطلوب انك تعرف ان الجينك بتاعي سم اعصاب قاتل. رودو مستغرب ومش فاهم ايه اللي في دماغ جابر. فجأة جابر يطعن نفسه، رودو يصرخ انت بتعمل ايه يخرب بيتك؟ جابر يضحك ضحكة شيطانية والسم بينتشر في جسمه، الألم بيكسر عظامه من جوه وهو على وشك يغمى عليه. وقبل ما يفقد وعيه تماما يبص رودو يكتشف ان قوة رودو معتمدة على نية القتل، لكن لما يكون الخصم بيبقى فاقد الوعي او بيهجم من غير مشاعر القوة بتاعته مش بتشتغل. وبيكتشف ان قوة مخالبه ايده اليمين فيها سم يقدر يشل اي حد لحد ما يتوقف عن التنفس، وبس مع اخر كلمة يغمى عليه ثواني. لكن فجأة بيقوم يدمر الحيطة اللي وراه والاحجار بتتساقط حواليه، والضحكة الجنونية راجع اقوى من اي وقت. وهنا يا صديقي المتابع بيخلص الجزء بتاع النهارده من حكاية رودو وجابر. يا ترى ايه اللي هيحصل في المواجهة دي؟ وهل فعلا جابر قدر يلاحظ ثغرة في الجينك بتاع رودو؟ ولو وصلت لحد هنا فانا بحبكوا قوي قوي ومش محتاجة اقولك تعمل ايه، انزل دوس على اللايك اللي تحت ده واشترك في القناة، ويلا باي باي.